مرحبا بكم. دوك نروحو لكم les prix تاع les les carafes تاع les jus et tout. بسم الله، نبداو لكم هذا le modèle. déjà راه كمل لنا، بقينا كي حبه ولا سمحوا لنا، ديال 45000. هذه تجي simple، à part فيه هنا dessin 45 جاي بال gris، بقاو فيه les deux pièces توالا 45000. وكاين هذا le modèle simple uni داير 40000، هذا 40000 وهذا 45، هذا 45 وهذا 40000، ويجي في la boîte تاعو. ها هي la boîte تاعو، voilà هذا le modèle. كاين كذلك عندنا هذو البلارات، هذو 23000، هكا 26000، هذو ال moyen صغيرة 23، moyen 26، الكبيرة 32، هكا كذلك نفس السعر 23، 26، 32. كاين عندنا هذوك les carafes هكا شابين تاع les jus كما راكم تشوفوا فيهم، موديل شباب. le prix تاعهم شحال هذا؟ 35. هكا 35، 35000 هذه la carafe 35000. وكاين هكا هادو دايرين 18000، 18000، ولا قادين مليح يشوفوا. هكا عاودو نذكروهم 35 وهكا 18، موديل شباب بزاف هذا تاع les jus، هكا soit les boissons، موديل شباب، عصائر، موديل شباب ما نديرو فيهم ما شابين بزاف. مرحبا بكم. كذلك ديري فوق هذيك ال rose. كاين هكا هذه la couleur في ال jaune، كاين هكا الصغير وفيها الكبير، كاين في ال orange كذلك، كاين هكا في الريحة ال pistache شوية شابين كذلك 35 وهكا 18. تبغوا ديروا هكا قرعه واحدة 35، تزيدوا معاها هكا 1 2 3 4 5 6 كيما تبغوا نتوما تزيدوا معاها، ماشي مشكل. même تجي شابه présentation تاعها. كاين هادو البلاط بقالنا غير في ال blanc كبار noir كملوا déjà دايرين 30000. هكا هادو الصغار 25000، 25000، متوسطين 25، والصغار complet دايرين 20000، 20000 هذا الموديل. نعاودو نذكركم 20000، 25000 وكبار 30000، بقاتنا غير blanc. كذلك كاين هادو هكا دير فيهم confiture، معجون، هريسه، مايونيز، كيما طلعكم ديروا فيهم، جايين ب les cuillères تاعهم شابين، موديل شباب الاستعمال اليومي شباب. le prix تاعو 25000، فيها noir blanc voilà. كاين هكا عصارة هذه كبيرة جاية طويلة فيها ال noir وفيها ال blanc، le prix تاعها 32000. كاينه الصغيرة في ال noir blanc كذلك 28000. la carafe هذه بقاتنا غير في ال blanc، ثلاث حبات توالا دايرة 25، 25000، 25. وكاين هذه حبه هذه la couleur bleu turquoise، le prix تاعها 28، 28000 هذا الموديل. نروحو لكم دروك تاع les épices، هكا 345 تاع 3، هكا 365، كاين هكا 510، هكا 510 على هذا الموديل. وري لهم هذه بقاتنا نقراو فيهم deux pièces تاع من la suite. كاين هكا كذلك 320000، كاين هكا 199000، هكا 199000. كاين هذا le modèle 125، هكا le prix تاعها 195000، هكا هذا le modèle 125. كذلك كاين هذو قرعات هكا تاع حليب تاع jus تيدير هكا 22000، هكا 22000، هكا 22000، هكا 15000، هكا هذه ال simple دايرة 15000 والكبيرة 20000. مرحبا بكم. كاين كذلك عندكم هذا le modèle تاع 300، هكا 315، هكا 204 داير 280، voilà مانيش غلط. كاين هكا 3 pièces 100000، هادو 100000 3، هكا 195000، هكا 92000 3، كبيرة وصغيره moyen. كاين هكا هذا le modèle simple، le prix تاعها 72000، فيها بقات غير noir، هكا 10000 الصغار simple. كاين هادو هكا دايرين 15000، الكبار 20000. بلارات هادو ال simple ديالها 8005، هكا 8000، هكا 15000 للزوج. كذلك نروح نكمل لهم من هنايا هادو les modèles. كاين هكا هادو les modèles تاع la vinaigrette تاع زيت الزيتون، هكا 25000، 25000. كاين هكا هادو الصغار دايرين 10000، هكا 40000 وريناها لكم، هكا 48 تاع flan، تاع تيراميسو، تاع محلبي، كيما تبغوا نتوما تستعملوهم دايرين 48 les 6. هادي la carafe تاع la vinaigrette دايرة 35. كاين هادو les verres دايرين le prix تاعهم 55، الله اعلم les 6، هكا 55 les 6، هكا داير 35 به بال sous-coupe تاعو، هكا كاباتشينو مع les biscuits ولا كيما تبغوا نتوما موديل شباب. هذا 65، 55، 65، هكا 35، 35، هكا 22000 هادو، هكا ديرهم فيه العسل ولا زبدة مع البغرير مع المسمن كيما تبغوا نتوما موديل شباب 22000. كاين هكا 65000 les 6. كاين كذلك هادو le prix تاعهم 65 les 6، هذا الموديل 65 les 6 شابين، هكا prix 53 3، هكا 147 4، هكا 35000 les 3 pièces، هذا 85000 les 6 شباب Luminarc، هكا 105000 les 6 تاع dessert ولا تاع jus. كاين كذلك هكا هذا الموديل دايرين 130 les 6، هكا 52 les 6، هكا هذو العوجيه تكون شابين تاع dessert دايرين 68 les 6. كاينين كذلك عندكم هذا الموديل دايرين 55، الله اعلم les 6، هكا 55، هكا 65، هكا 60 60000 les 6، هكا 75000، هكا 58000 les 6، 58، 58، هكا 115 les 6، هذا 65000 les 6، هذا 75000، 69000 les 6، هكا 72000 ل 6، 67000 ل 6، هذا ولا هذا كيف كيف. هكا 65، هكا 75000. هذا الموديل شباب بزاف، 75000. كذلك كاين هذا الموديل 88000 للستة، هكا 85000 للستة، هكا 90000 للستة، وهكا 88000 للستة، وهذا 60000 les six. مرحبا بكم. دوك نروحو لكم من هذا ال côté. دخلنا هذا الطاس تاع les jus تاع الماء، دايرين 45. هذا الموديل 45، هكا le prix تاعو 25، هكا 88. هذا الموديل 75000، هذا الموديل هذا 75000، هذا 75000 لكتب ربي ان شاء الله. وهذو les assiettes دايرين 35000، 35000، 35000، والكبير 55000 تاع dessert. les carafes هادو les prix تاعهم دايرين 20000، 20000. هادو les modèles 20000 كما راكم تشوفوا فيهم. اللي ما تبغيش تركب لها، il faut تفورس عليها غير تركب، c'est bon، دايرة 20000. هذا الموديل هكا le prix تاعهم 15000. كذلك هذا الطاس 75000، c'est bon. normalement هادو هما les modèles. كاين هذه الفواره 180، عندكم بزاف le choix. نروح نوري لهم هادو البلاطات، ما وريناهم لهمش. هادو 85 3، 85000 3، فيها هكا، فيها هكا، كاين هذا ال dessin وكاين هذا. وهكا تاع la vinaigrette دايرة 30000، هكا تاع الحرور 75000، وكاين هكا 77000 لستة. نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو اخر.